ضياء رحمه الله ماشي كان غير طبيب، كان هاكر ديال ال système اللي قرر يخرج من الصف ويقول لا، لا للمنظومة اللي كتقول لينا باللي السموم صحية. فاش كيبدا الانسان يفك الشفرات اللي لداخل ديالو كيولي خطر على المنظومة. قصة ضياء هي قصة كل واحد فينا باغي يخرج من القطيع. واش غادي تبقى تستهلك المعلبات الفكرية والغذائية اللي كيعطيوك، ولا غادي تبدا تبني الحقيقة ديالك بيدك؟ اللاصق ديال الوعي هو هذا اللي كنجيبوه في هذه القناة. فك الشفرة الداخل ديالك. التحرر الحقيقي يبدا من نهار كتقرر باللي جسدك وعقلك ماشي ملك للشركات، بل هو أمانة، أمانة طيبة عندك. الدكتور ضياء مشى، ولكن ال système باقي، والحل هو الوعي ديالك.